السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديال جيني سيفيل الهندسة المدنية. عارفة راسي بأنني كنتأخر عليكم بزاف، ولكن كاينين شي ظروف اللي كتخليني نتعطل. ولكن اليوم غادي نحاولوا نخدموا داك الموديول اللي كنت واعدتكم به ديال الميزاجور دو بري. قلت لكم بانني غادي ندير لكم واحد لابليكاسيون كتطبيق الكور باش يكون واضح، حتى يقدر واخا شرحت لكم داكشي تقدر تكونوا ما فهمتوش، ولكن ملي نديرو في لابليكاسيون غادي تكون الامور واضحه. حاول داكشي نكتبو باش ما نبقاش انا نكتب باش ما يطولش الفيديو. كنتمنى تفهموا، وان شاء الله بهذا ليكزارسيس غادي تفهموا داكشي اللي كنت شرحت قبل. في ديك لابليكاسيون كما كتشوفوا شنو عندنا بعدا سوا ان مارشي اكtualisable اي ريفيزابل. في هذه الحاله هذا المارشي عندنا فيه مارشي اكtualisable اي ريفيزابل، يعني ماشي غير ريفيزابل. دونك فيه بجوج لو مونطون دو مارشي الفالور. هذه اكتوبر 2001، هذه 01 هي 2001. كان المونطون هو 347,625 اورو، والديبي ديال لي طرافو كانوا في مارس 2002. ستركتور دو مارشي لي لوت تيراسمون 25% دو مارشي، لي لوت دو غروزوف 75% دو مارشي. هنا في هذا الاكزرسيس هذا عندنا دو لوت ديال تيراسمون غروزوف. راني شرحت داكشي بان هادشي تيكونوا في واحد الوراق، راني حاولت نقلب باش نلقاهم لكم وما لقيتش. سيتوياسيون دو طرافو. سيتوياسيون دو طرافو نيميرو 1 كانت في 2002 شهر 3 في 31 217,000، وفي طرافو دوزيام طرافو كانت في 2002 شهر 4 في 30 130,625. L'exercice يقولنا calculer le montant de l'actualisation et de la révision. في هاد l'exercice طالبين منا نعرفوا شنو هو le montant d'actualisation et le montant de révision. باش نجاوبوا على هاد السؤال ضروري اول حاجه نديرو ديك الشيمه اللي كنا شرحناها في الفيديو، كيفاش كان في الكور كيفاش كنصايبوها. هنا تنصايبوا الشيمه ديال هاد ليكزارسيس هذا، الشيمه دو لا ميزاجور هي هادي، شيما دو ميزاجور. الشيما ديال الميزاجور تنصايبوها باش تكون الامور واضحه. هنا هاد الشيما هادي تنديرو هنا لو طون، وكنديرو زعما دوك لي موا اللي عندنا، وتنعرفو فين لاكtualisation وفين كاينه لا ريفيزيون. هنا شنو عندنا؟ اول حاجه شنو كنديرو؟ هاد بي زيرو هذا هو لو بري ديال الباساسيون ديال لو مارشي. مي الا شفنا في ليكزارسيس بان تيقول لك بلاتي نصايب لكم الكاميرا مزيان باش تكون عندها علاقه معها. هنا في هاد بي زيرو هادي كاين باساسيون دو مارشي. باساسيون دو مارشي كان في اكتوبر 2001. ها هي قال لك بان المونطون ديال لو مارشي راه هي الباساسيون فقيتها فاش داز المارشي كان في 2001 شهر 10 اكتوبر. هذه هي الوقيته فاش داز المارشي كانت ب 347,625. كنحطوها هنايا. هذه هي بي زيرو، هذا هو البري الاول. من بعد شنو عندنا قال لك بان الديبي ديال لي طرافو، كانوا في مارس 2002. مارس 2002 مارس. شنو كنديروا؟ اكتوبر نوفمبر 2001، اكتوبر نوفمبر ديسمبر 2001. جانفيي غندخلوا في العام الثاني، جانفيي فيفريي مارس 2002. وحنا قلنا بان الديبي ديال لي طرافو كانوا في مارس 2002. هي هادي هنا فين كانوا لي ديبي ديال لي طرافو تنحطوهم هنايا. تاني حاجه عاوتاني شنو عندنا بان سيتوياسيون دو طرافو عندنا دو سيتوياسيون. عندنا سيتوياسيون الاولى كانت في 2002 شهر 3 فيه 31، ولا سيتوياسيون الثانيه كاينه في 2002 شهر 4 فيه 30. شنو غادي نجيو هنا قلنا لي ديبي ديال لي طرافو كانوا في مارس 2002، وهذه كانت في 2002 شهر 3 فيه 31، يعني في نفس الشهر. غير هاد السيتوياسيون دو طرافو هذه الاولى كانت في الاخر ديال شهر 3، يعني بحال نجيو في الاخر ديال شهر 3، بحال كنجيو في الاخر ديال شهر 3 مثلا هنايا وتنحطوها.
حتى هنا هانتوما اكتوبر تنديروش، ماشي كنجيو للراس ديال الشهر ولا حتى هنا ما عندناش محدين اكتوبر، زعما قالوا لنا اكتوبر صافي كدير غير اكتوبر هكا. هنا هذا هو هذا الشهر الاول، هذا 10، هذا شهر 11 12 واحد وجوج، وهنا 3، هنا 3 وهنا 4. شنو قلنا في هاد السيتوياسيون الاولى كانت في الاخر ديال شهر 3، كنجيو بحال شهر 3 وكنديروا سيتوياسيون نيميرو 1 بري دو ريفيزيون. شنو قلنا دائما ديك السيتوياسيون الاولى تنديروا لها بري دو ريفيزيون 1. الثانيه كانت في شهر 4 2002. تنجيو افريل كنحطوها هنايا في الاخر ديالو حتى هو فيه 30، كانت سيتوياسيون نيميرو 2 تنحطوها هنايا بري دو ريفيزيون نيميرو 2. دونك شنو قلنا من ديبي دو طرافو لهنا تتكون لا ريفيزيون دو بري، ها هي لا ريفيزيون دو بري. ومن ديبي اونتر لا باساسيون اي ديبي دو طرافو كنسميوها لاكtualisation دو بري. علاش كاينه هنا لاكtualisation؟ شنو قلنا لاكtualisation فوقاش تتكون ملي كتكون تيكون الديبي دو طرافو، الديبي دو طرافو جاو الوقت ما بين الديبي دو طرافو والباساسيون دو مارشي فايت 3 شهور. هنا راه الامور واضحه، راه فايت 3 شهور. خاصنا هنا نحدو، هنا ما كاينينش في ليكزارسيس بان اش من شهر كانت فيه لاكtualisation، ما تيقولوش لك اش من شهر كاينه فيه لاكtualisation، حيت انت راسك غادي تقدر تجبد لاكtualisation فوقاش كتكون. غادي نجيو مثلا هنا بحال هذا في لو موا مارس 2002 شنو كان ديبي دو طرافو. اش كنجيو تنبقاو نرجعو 3 موا باش نعرفوا شكون هو الشهر اللي كانت فيه لا ريفيزيون لاكtualisation دو بري. اش كنجيو هنا مارس فيفري جانفي ديسمبر، يعني في ديسمبر كانت لاكtualisation، هنا لو بري داكtualisation. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشيما هادي. صافي من هاد الشيما غادي نبقاو نلقاو زعما تكون بحال هاد ليكزارسيس هذا مكتوب كيتحول لينا لواحد الشيما اللي كتكون واضحه، باش ملي تنقولوا ها علاش كنقلبوا نعرفوا علاش كنقلبوا في الشيما، تكون باينه لكم. اول حاجه خصنا نلقاو لو مونطون داكtualisation. لو مونطون داكtualisation شنو هو هذا montant d'actualisation, calcul du montant d'actualisation. Le montant d'actualisation هو le prix d'actualisation moins le prix de passation. Le prix d'actualisation moins le prix de passation. نلقاو هاد شنو هو le prix d'actualisation ou le prix غنقصوا منه le prix de passation de marché. اول حاجه هاد لي لوت ديال التيراسمون وديال الكروزيفر هادو مثلا الا مشيتو لديك الورقه اللي قلت لكم غادي تلقاو فيها مثلا لوت دو تيراسمون مرموز ليه بي تي 02 ولا لوت دو كروزوفر بي تي 03. يقولوا لك مثلا بان في هذه بي تي 02 بي تي 03 هذه ديال التيراسمون وهذه ديال الكروزوفر، ولكن في اكتوبر 2001 ها شحال كانت ديال التيراسمون وها شحال كانت ديال الكروزوفر. وبالنسبه لو موا ديسمبر 2001 بالنسبه للتيراسمون ها شحال كان، وبالنسبه للكروزوفر ها شنو كان عندنا. وبهادو غادي نخدموا. انا واحد الحاجه كاين دابا اللي كيتسائل، تفكرت عاود كاين اللي كيتسائل تيقول واش هادشي ديال الكروزوفر، هادشي راه قراو الناس ديال الكروزوفر، وانا راه ديبلوم كروزوفر. وهادشي تقدر مثلا هادشي كيتحطوا بعض المرات، يقدر شي استاذ تيحطوا داكشي في لي فان دو موديول، وتقدر تلقى هادشي في الخدمه. لي فان دو موديول كاين شي استاذ تيبغي تيكون تيشرح هادشي وتيحط هادشي في لي فان دو موديول. وقضيه عاوتاني هادوك لي زيكزارسيس اللي كنت خدمت معاكم في ليتود دو بري، هادوك دي زيكزارسيس مخودين من لي فان دو موديول لي زو اف ام، هادوك مخدومين من دي زو اف ام قدامين مخدومين. وهذا
تقدر تلقاه في خدمه وشي حاجه اللي زايده تكون عارف لاكtualisation، حيت هاد لاكtualisation ريفيزيون هاد ليتود دو مارشي هاد ليتود دو بري هاد لا ميزاجور دو بري راها عندها علاقه بليتود دو مارشي، الواحد يكون عارف هادشي ما فيها باس. وتقدر تحط شي سؤال تيكون في التيوريك ولا شي حاجه في الامتحان الاخر، تقدر تحط شي سؤال هكا تقول نتا انا هادشي ما قريتوش. كاينين شي مدن قراو هادشي وكاين شي مدن ما قراوهمش، ومادام الواحد دخل لهاد الدومين خصو يعمر راسو صافي. وهادشي راه تيقراو غروزوفر، تيقراو جيني سيفيل، كلشي كاع اللي عنده علاقه بالباتيمون راه تيقرا هادشي. في الخدمه هادشي راه تيكون. دونك شنو عاوتاني دابا شنو قلنا غادي نحسبوا لو مونطون داكtualisation. هادو سو سون دي دوني تيجبدوا من واحد الورقه اللي قلت لكم كتحطها ديك الوزاره. هادي حنايا بحال اللي عندنا هاد المعطيات وغادي نخدموا بهم، هادو عندنا. دابا غادي نبداو نخدموا لو بري داكtualisation. شنو هو؟ هنا غادي نساليو نكملوا لو مونطون داكtualisation. كيف ما كتشوفوا هو لو بري داكtualisation موان لو بري دو باساسيون ديال لو مارشي. هاد لو بري داكtualisation راه شفنا في الفيديو اللي قبل باننا الا بغينا نحسبوا لو بري داكtualisation ها كيفاش كنديروا. باقا محتفظه بالورقه الاخرى بان ملي تنبغيو نحسبوا لو بري داكtualisation كنديروا لو بري دو باساسيون مضروبه في بي تي فوا ان موان 3 على بي تي 0. هذا هو الاختصار ديالها، وهذا تيتسمى كوفيسيون داكtualisation. هنا حنا ما عندناش في لي دوني ما عندناش بي تي ان موان 3 ديال باش هاد لانديس بي تي دو موا داكtualisation. يعني ملي ما كتكونش عندنا هادي شنو باش كنخدموا باش نلقاو هاد لو كوفيسيون داكtualisation كنديروا ليه بحال غادي نلقاو لو كوفيسيون دو ريفيزيون دو بري. شنو هو هذا؟ فاش كنا بغينا نلقاو لي كوفيسيون دو ريفيزيون دو بري تنقول لكم قلت لكم بان كاينه هاد الطريقه هادي، اولا كنديروا هادي تنشدوا هذوك لي بورسونتاج كنضربوهم في بي تي ديال كل زعما لانديس دو موا ديال سيتوياسيون دو ترافو على لانديس دو موا دو باساسيون بلس البورسونتاج ديال الدوزيام لوت. هادو البورسونتاج ديال لي لوت. هذا بالنسبه للكوفيسيون دو ريفيزيون. الا بغينا نلقاو الكوفيسيون دو ريفيزيون الا بغينا نلقاو الكوفيسيون داكtualisation حتى هي كنديروا ليها نفس الطريقه، غير هنا كيتبدلوا لي موا حيت غادي تكون عندنا لاكtualisation ماشي الريفيزيون. ها كيفاش ها نتوما غادي تشوفوا كيفاش درنا لها. شنو كنديروا؟ هاد لو بري داكtualisation شنو قلنا هو لو بري دو باساسيون فوا لو كوفيسيون داكtualisation موان لو بري دو باساسيون. هذا شنو كنديروا؟ كنعوضوا هاد بري داكtualisation بري دو باساسيون ها هو محطوط. هادي زد كيفاش غادي نلقاوها؟ هي اللي قلت لكم كنديروا اكس موان بي تي 02 فوا سور بي تي تنديروا هاد العلاقه هادي موان بي 0. هادشي راه هادي وهاد زد راه لهادو، وهاد بي 0 موان بي 0 راه هي هادي. كنكملوا ها هي بي تي 0 ها هي. هاد اكس شنو هي؟ اكس هي اللي عندنا سمحوا لي اكس هي هذه اللي عندنا في التمرين. ها هي اكس هي هذه اللي في التمرين. اكس الاولى ديال التيراسمون هي 0.25 و ايغريك هي 0.75، يعني 75% نقسموها على 100 باش تعطينا 0.75 ديال الغروزور. شنو كنديروا هنايا؟ 0.25 مضروبه ها هي 0.25 مضروبه بي تي 02 ديسمبر هادي زائد هنايا ايغريك 0.75. غادي نشرحها لكم كيفاش كيفاش كديروها. هادي 25 هاد اكس و ايغريك راهم معروف. دابا هنايا هادي ديال اكس و ايغريك راها واضحه 25 و 75. هادي كيفاش غادي كيفاش كنعوضوها؟ شنو هاد بي تي 02 على بي تي 02 هنايا 0 راه هي هادي ديالاش هادي هنايا 25 ديالاش قلنا ديال التيراسمون.
ديال التيراسمون. دونك التيراسمون غادي نمشيو لهادوك لي دوني اللي كانوا عندنا هما ديال التيراسمون اللي هما بي تي 02. عندنا في بي تي 02 ها هي بلاتي، ها هي عندنا في لو موا اكتوبر و لو موا ديسمبر. كيفاش؟ حيت شنو كتقول لنا القاعده شنو كتقول؟ هاد اللي تيكون هنا هذا تيتسمى لانديس دو موا دو لا سيتوياسيون دو طرافو. ماشي سيتوياسيون دو طرافو يعني فوقاش كانت لاكtualisation، فوقاش كانت لاكtualisation ديال لو لوط ديال الغروزوفر ديال التيراسمون. فوقاش كانت لاكtualisation؟ هاهي كانت في ديسمبر. كانت لاكtualisation ديال الغروزوفر في ديسمبر 2001. غنمشيو نقلبوا على كانت في ديسمبر 2001. وهذه بي تي 02 يعني تيتسمى لانديس دو موا دو باساسيون، يعني فوقاش داز المارشي. فوقاش كان داز المارشي؟ داز المارشي في اكتوبر. داز في اكتوبر 2001 هي اللي كنحطوها هنايا بي تي 02 اكتوبر 2001. هنا ديال 75 غنشوفو ديال غروزوفر. فوقاش كانت لاكtualisation. فوقاش كانت لاكtualisation؟ كنحطو فوقاش كانت لاكtualisation. كانت في لو موا ديسمبر. وفوقاش داز المارشي باساسيون دو مارشي كان في لو موا اكتوبر 2001. هي هذا هو التطبيق ديالهم موا بي 0. دابا هنا كنجيو تنديرو داك التطبيق العددي. هنا بي 0 هو لو مونطون ديال الباساسيون دو مارشي. هذا هو 347625 ياك نضربوها في 0.25 مضروبه. هذه شنو قلنا في بالنسبه هادو ديال التيراسمون وهادو ديال الغروزوفر ديال التيراسمون. هادو ديال الغروزوفر. هنا 0.25. هنا في لو موا ديسمبر 2001 شحال كانت التيراسمون؟ كان عندنا فيه ها هو ديسمبر كان عندنا 618.2. غادي نحطوها هنايا. وفي اكتوبر شحال كان عندنا في التيراسمون 2001؟ كان عندنا هنا ها هو في اكتوبر 2001 كان عندنا 619.5. وبالنسبه للغروزوفر كان عندنا في ديسمبر 622.3. هي هذه اللي حطيناها هنايا. وفي اكتوبر 2001 بالنسبه للغروزوفر شنو كان عندنا؟ هو 620.9. صافي كنحطوها هنايا ناقص هاد بي 0 هي ني 3347,625. كنحسبوا هادشي بالكالكولاتريس غادي يعطينا لو مونطون داكtualisation اللي هو 450.5 اورو. دابا سالينا لو مونطون داكtualisation. نخلي بلا ما نزيد نطول عليكم باش بلا ما ندوزو نخدموا لو مونطون دو ريفيزيون حتى من بعد نديرو لكم في فيديو اخر. نتمنى تكونوا فهمتوا. ما تنساوش تابوناو الى عجبكم الفيديو، ديروا جيم الفيديو، وحاولوا تابوناو معايا باش حتى نتوما كتشجعوني ملي كنشوف دوك لي كومونتير ديالكم وكنشوف الناس بانها كتابونا معايا اكثر. بون كوراج وان شاء الله الفيديو الماجي. الله يعاونكم. بون كوراج.